تنام نوم عميق وهادئ من غير أي إزعاج أو تقطع بسبب الشخير؟ الحل عندك الحين. جهاز مكافحة الشخير ابتكار بسيط وفعال يخليك تسترجع راحتك. كل اللي عليك بس تحطه في خشمك وتنسى صوت الشخير تماما. السبب بسيط، وقت النوم عضلات الرقبة ترتخي وهذا يضيق مجرى الهواء ويسبب الشخير. الجهاز ينقي وينظم دخول الهواء ويخليك تتنفس طبيعي طول الليل من غير انقطاع. خفيف مريح وسهل التحمل، آمن جدا للاستعمال اليومي. ودع الشخير وخلي نومك صحي ومريح. جرب جهاز مكافحة الشخير اليوم.